نيجي نتكلم عن الوقايه بيتبادر لذهننا او كثير مننا بيعرف مقوله شهيره درهم وقايه خير من قنطار علاج، او درهم وقايه يساوي قنطار علاج. المقوله الشهيره لبنجامين فرانكلين اب المؤسسين للولايات المتحده الامريكيه، وهو معروف كاتب وعالم وسياسي امريكي قال هذه القوله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بي ومتابعي قناة هيلث تو جو. أنا فتحي الضوء، حييكم تحية الصحة والعافية. وموضوعنا اليوم عن الوقاية. الوقاية هي تجنب العوامل أو السلوكيات اللي تزيد من خطر واتباع السلوكيات التي تقلل من الخطر. قلنا تجنب السلوكيات أو العوامل التي تزيد من الخطر، اتباع السلوكيات اللي بتقلل من الخطر. الوقاية ثلاثة مستويات، ثلاثة أنواع وقاية. عندنا الوقاية الأولية، ودي بتكون بتعزيز والمحافظة على الصحة بتدخلات فردية على مستوى الفرد أو تدخلات جماعية على مستوى الجماعة، وده بيكون على الأصحاء. يعني الوقاية الأولية بتكون على الأصحاء. وعندنا مثلا الوقاية الأولية من الأمراض، بالنسبة للأمراض المعدية دي بتكون بالتطعيم والتعقيم والتطهير، وعندها طرق إن شاء الله هنتكلم عنها، عن طريق فحص الطعام، لأنه أغلب الفيروسات والبكتيريا هي بتكون موجودة في الفواكه والخضر اللي بتجينا، وبرضه في وجود المبيدات الحشرية دي برضه هي مسببة للأمراض. إن شاء الله حاليا نتكلم عنه بعد. فحص المياه والتبليغ عن الحالات. طرق الوقاية الأولية هي التطعيم والتعقيم والتطهير وفحص الطعام وفحص المياه والتبليغ عن الحالات. بالنسبة للأمراض المزمنة الوقاية بتكون عن طريق التصنيف الغذائي، واللي هو بيتعلموا الغذاء الصحيح لكل مرض معين. في ناس عندهم زي مثلا أمراض السكر، الناس تمتنع من الكربوهيدرات، ويكون في تصغيف مستمر لهم، وبعد ذاك التصغيف الرياضي، لأنه الرياضة بتعالج كثير من الأمراض والستريس والضغط وكده. وبعد ذاك الفحص المستمر للبيئة ومتابعتها، ويجي بعد ذاك منع استخدام المبيدات الضارة، ودي برضه سبب كبير جدا أو مسبب كثير للأمراض. منع استخدام المبيدات في المبيدات الخطرة زي الدي دي تي. قلنا في الخضروات والفواكه، والدي دي تي هي اختصار لثنائي كلور ثنائي الفينيل ثلاثي كلور ميثان، وده النوع من المبيدات الضارة اللي هو سبب كبير جدا أو سبب كثير جدا للأمراض. لازم يكون في قوانين حماية للمستهلك من التقول على صحته من المجرمين الذين استخدموا هذه الأنواع من المبيدات لمحاربتها ومتابعتها من وزارة الصحة. وبعد ذلك في حماية الأشخاص اللي هم عرضة للأمراض، زي مثلا الناس عمال الأشعة اللي بيشتغلوا فيه، إذا كانت في الصور المقطعية أو الأشعة العلاجية اللي هي لأمراض سرطانات، دي لازم يكون عندهم كشف دوري ومتابعة عشان نقدر نحميهم. بعد ذاك برضو من أنواع الوقاية الأولية والحماية الأولية اللي هي الوقاية من الحوادث والإصابات، وده بيكون باتباع الطرق الصحيحة للسلامة واتباع عوامل السلامة واتباع أنظمة كهربائية تعمل بكفاءة عالية، وأنظمة مكافحة الحرائق، واستخدام خراطيم المياه للإطفاء، وإشارات المرور، وإشارات الخروج الآمنة، والإشارات الضوئية للخروج في حالة الحوادث والحرائق داخل أماكن العمل. وبعد ذلك يجي التثقيف المروري اللي هو تقليل السرعة، واللبس الرخوصة لسائقي المواتر، وحزام الأمان لسائقي السيارات، بالإضافة إلى عدم شرب الكحول وعدم التدخين. دي كلها من أنواع الوقاية الأولية اللي هي بتحافظ لنا على صحتنا، ودي بتكون دائما قلنا أساليب اللي بتستخدم على الأصحاء. المستوى الثاني من الوقاية هو على الأشخاص اللي هم يمكن انه يكون عرضة للخطر بالإصابة بمرض معين، ودي ممكن يكون في مرحلة الكمون بالنسبة للأمراض المعدية أو مرحلة الحضانة بالنسبة للأمراض المعدية، زي مثلا اللي هو بيكون في برنامج محدد أو استراتيجية معينة من الدولة، ده عشان نقدر نحدد به
المصابين ونقدر الناس يعالجوهم. ودي طبعا عادة في استراتيجيات الدول الكبرى مثلا زي إيطاليا عندها مرحلة معينة من العمر يعملوا فحص أو بحث عن الأمراض سرطان الثدي بالنسبة للفتيات، وفي أعمار فوق لل50 كل السكان أي زول فوق لل50 لازم يمشي يعمل فحص مرض تضخم البروستاتا سرطان البروستاتا وفحص لسرطان القولون. ودي استراتيجيات متبعة، ودي بتحدد نسبة الأشخاص المصابين أو بتحدد لنا الأشخاص المصابين هم في حالة عرضة لخطر. ودي طبعا أثبتت الدراسات إنه الأشخاص في الأعمار دي هم عرضة للأمراض دي أكثر من غيرهم. لذلك في كثير من الدول إنه استخدمت هذه الاستراتيجيات لمنع المرض أو لطرق نوع من طرق الوقاية الثانوية. ودي طبعا ممكن تكون برضو بطريقة تثقيف الصحي المستمر، وممكن تكون بتشخيص مبرمج أو أشخاص مثلا عندهم بيتبعوا نظام بتاع وقاية معين أو نظام تشخيصي معين، يتابعوا نفسهم أول بأول بعمل فحوصات دورية. ودي بتكون طبعا حاجة شخصية غير الأنظمة اللي قلناها بتعملها الدولة. التشخيص المبكر طبعا هو عامل أساسي في القدرة على العلاج. إذا كان نحن قدرنا اكتشفنا المرض في وقت أقدر يعني أسرع وبطريقة أسرع بنقدر قدر الإمكان نحتويه أو نقدر في فرصة كبيرة جدا إنه يتعالج. شفنا المستوى الأول من الوقاية، شفنا المستوى الثاني من الوقاية وقلنا ده على الناس الخطر، وبعد ذاك نيجي نشوف المستوى الثالث من الوقاية وده أو مستوى الدرجة الثالثة من الوقاية، وده قلنا للناس اللي أصلا هم مرضى مصابين أصلا بالمرض عشان نقدر نمنع مضاعفات المرض اللي موجود أصلا، نقدر نقلل من الضرر والإعاقة، نقلل الألم، نقدر ندمجهم في المجتمع ونعمل لهم نوع نخلق لهم نوع معين من نمط الحياة لإطالة العمر وتحسين نوع الحياة. وده بيكون بالنسبة لكل الأمراض المزمنة وجزء معين من الأمراض المعدية اللي هي زي مثلا التهاب الكبد الوبائي باوجيم وبعد ذاك الإيدز والسل. دي طبعا الأمراض المعدية. أما بالنسبة لكل الأمراض المزمنة اللي هي زي السكر نحاول ندمج الناس في المجتمع، نعمل لهم نظام غذائي معين عشان نقدر نقلل الأضرار اللي بتنتج عن أمراض السكر اللي هي موت الأعصاب وقلة النظر ومضاعفات اللي بتحصل طبيعي يعني للمصابين بالسكر أو كل الأمراض المعدية. بهذا أنا أكتفي اليوم بهذه الحلقة وأشكر لكم المتابعة، وأتمنى أن ألقاكم في حلقات أخرى. كما أتمنى مشاركة هذا المحتوى وشير للمحتوى إذا عجبكم، ولايك وسبسكرايب واشتراك في القناة عشان يصلكم كل جديد. وأتمنى إنه تنتقدوا تقولوا آراءكم في الكومنتس إذا في أي حاجة للإضافة، إذا عندكم رأي معين في شيء معين، إذا عاوزين تسألوا للتواصل، عارفين كل الوسائل موجودة إن شاء الله حتركها لكم في الكومنت. وإلى أن ألقاكم أنا فتح الضوء، أحييكم تحية الصحة والعافية، وأترككم في حفظ الله ورعايته. إلى اللقاء في الحلقة القادمة. السلام عليكم.